مستشار ألف مبروك يا سيادة المستشار. الله يبارك فيك ومبروك لجماهير الزمالك. الاول بس نسلم على الحاج وليد، ربنا يخليه. مبروك يا سيادة المستشار. مبروك. والاستاذ كابتن علاء ميهوب. لا معاك بقى الاستاذ علاء. كابتن علاء. متشكرين. الف مبروك يا سيادة المستشار. مبروك. بهني جماهير الزمالك المحترمه الصبر 11 سنه. الطفل اللي كان عنده 10 سنين النهارده عنده 21 سنه ودخل الجيش ما اخدش دوري. يمكن اخر دوري يا كريم اللي تفتكر كان مرتضى منصور رئيس مكتب تنفيذي. اخر بطوله افريقيه كنت رئيس مكتب تنفيذي. لكن انا مش عايز اقول لك الضغط النفسي اللي كان عليا من العيال بتوع الالتراس والسفالات بتاعتهم، ولما جيت السفاله واللي جاي خلاص دمر النادي والنادي ضاع. انا بعدي البطوله دي اولا لازم اشكر محمد صلاح وحسام حسن واحمد حسام ميدو واحمد عبد الحليم وعبد الحليم علي. الناس اللي عبد الرحيم محمد حضرتك تقصد؟ عبد الرحيم محمد طبعا. كابتن عبد الرحيم محمد. بشكر وسيد متولي وبشكر دلوقتي طبعا اسماعيل يوسف ومستر فيريرا وحماده والمجموعه المتميزه، حماده انور وايمن طاهر وعلاء عبد الغني وعمرو المطراوي وكل الناس، كمال درويش وجلال بيه ابراهيم اللي كانوا قبلي وبعض اللعيبه اللي موجودين هم اللي كانوا جايبينهم. فانا بشكر ربنا طبعا قبل كل شيء ان ربنا نصرنا انا يا كريم الاول. ايوه انا كان معمول عليا حمله سافله لدرجه قناه من القنوات السفاله والاجرام. خلاص بقى افرح بقى يا استاذ مرتضى. سيبك من الخناقات كده. انا اعتقد ده لو هو راجل يطلع يتكلم حرف عن مرتضى منصور. شوف الحرب اللي اتعملت لي، واخد بالك. لكن انا عايز اقول لاول مره يا كريم يمكن الزمالك من فتره طبعا وليد ويمكن طبعا كابتن علاء هو يمكن جيل قبلك بشويه ان يمكن الزمالك لاول مره يحسم الدوري يعني من قبل مثلا ماتشين او 3. ايوه كان دايما يبقى فيه على نقطه هدف اعتباري مش عارف نقطتين. لاول مره يبقى فيه الفرق دون بينه وبين طبعا فريق منافس وليد الاهلي. طبعا انا عايز اقول لك انه في احسن لعيبه في مصر. ايوه تاني بقول اهو احسن لعيبه في مصر. وانا تصوري من يمكن احسن اللعيبه يمكن شريف اكرامي، رمضان صبحي، تريزيه، وليد سليمان، حسام غالي، حسام عاشور، عماد متعب. عنده فريق متميز. بس انت السنه اللي فاتت دي اول ما جيت كان في عندي خطا كبير. الخطا ان كان في لعيبه كبرت في مراكز عندي فاضيه، وفي نفس الوقت كان في ظلم للعيبه. يعني لاعب ياخد 9 مليون ولاعب ياخد 300,000. لما حصل المساواه والعدل بين كل اللعيبه اعتقد ان المحبه والحب ده بان. وبعدين شخصيتي انا اللي جواها، يعني انا مثلا 2007 كنت في سجن مزرعه ترى، مسجون مشطوب مرفوض تمام. عشان ارجع تاني رئيس نادي وارجع تاني مثلا عضو مجلس الشعب، دي بتبقى عندك اراده النصر وتوفيق من ربنا. الاراده دي اللي عندي دي كنت بديها للولاد. بشكر اللعيبه لاعب كلهم لعيبه رجاله بجد. جماهير الزمالك اللي بالملايين بقول لهم انزلوا افرحوا، درع الدوري رجع لكم بعد 11 سنه. والفرحه كبيره جدا. عارف ليه؟ لان ده مرتضى اللي راهنوا عليه انه جاي يخرب الزمالك. بقول للنادي الاهلي انت خسرت بطوله، ده مش معناه انك انت ناس، بالعكس انت دولابك مليان بطولات وعندك يمكن زي ما قلت افضل لعيبه في مصر. ان شاء الله باذن الله ان شاء الله بامر الله ربنا يوفق فريق منا في الكونفدراليه. طبعا اتمنى الزمالك ياخد البطوله عشان نضمها، واتمنى ياخد كاس مصر عشان يبقى انا عملت حاجه السنه دي. والحمد لله يمكن انت بتتكلم عن صفقات اللعيبه. يمكن خلصنا النهارده 3 لعيبه الصبح الحمد لله بتوفيق ربنا. وبكره ان شاء الله هنخلص 3 اللي النهارده خلصوا. مين يا سياده المستشار؟ احنا خلصنا النهارده الحمد لله مكي. ايوه. وابراهيم عبد الخالق. وصلاح ريكو رايحين نخلص كهرباء باذن الله الصبح. صلاح ريكو خلص النهارده؟ صلاح ريكو في مشكله. ماضي في الاهلي لا خالص مش اللي راضي عندي. ان هو كان يتكلم عن الزمالك بطريقه مش مظبوطه. فهو دلوقتي بينه وبين جماهير الزمالك. انا راجل صريح. اعتذر للجماهير وقبلت اعتذاره. انا طبعا لاعب متميز وانا كنت عايزه من الاول. ايوه. لكن هو صلاح جه امبارح المكتب عشان في ولد سافر بعت لي رساله بيقول لي مش ده صلاح اللي انت مش عارف قلت عليه ايه جايبه في اي استفزاز يعني. فانا الواحد خلاص دماغه بيكبر دلوقتي. صلاح لاعب ممتاز جدا. اخيرا يا استاذ مرتضى بقيت تكبر دماغك. ما كنتش بتفوت الدبانه. ده يعني ايه؟ يعني 5 مليون جنيه من الشركه الراعيه. ده فلوس كمان غير التتويج المعنوي. جماهير الزمالك من الملايين. يعني زي ما قلت لك الوقت الطفل كان عنده 10 سنين دلوقتي 21 سنه اتخرج من الجامعه ما شافش الدرع دوت. يعني نسي شكله. فانا طبعا بقول تاني وباكد
عشان في بعض بيحاول يسيء للعلاقه المحترمه اللي بيني وبين جماهير الاهلي. انا بفرق بين جماهير الاهلي المحترمه اللي بالملايين، ويمكن انا قلت لك قبل كده كريم، انا معظم الشباب والشابات اللي بيصوروا معايا في الساحل الشمالي من شباب الاهلي يعني بنات الاهلي، جماهير الاهلي جماهير الاهلي. تمام. عايز اقول انا ما عنديش مشكله مع جماهير الاهلي، عندي مشكله مع جماهير الزمالك والاهلي اللي هم مسمينهم التس بس. اول ما يقول لي انا اسمي جماهير النادي الاهلي اشيله فوق دماغي. لان المحكمه يا جماعه ارهابيه محظوره. انزل يا ابني وشجع وارجع، سواء اهلي او زمالك او مصري او اسماعيلي، شجع فريقك، افرح بفريقك، غني وارقص. انما انك تحرق منشاه، ترمي بول على عسكري غلبان، تكسر كرسي، ده مش جماهير، ده بلطجي. تقتحم النادي الاهلي في الجزيره، تقتحم النادي الاهلي في مدينه نصر، تقتحم نادي الزمالك، تحرق اتحاد الكره. انت مش ده، انت بلطجي، انت كده بلطجي، انت مش جماهير. ومن يستدعي هؤلاء البلطجيه بلطجي زيهم. فانا بقول اهو افرحوا يا جماهير الزمالك، بكره ان شاء الله عاملين احتفاليه كبيره باذن الله في استاد بترو سبورت اللي الماتش هيتلعب فيه ان شاء الله. ويوم الخميس باذن الله في الاستاد بتاع برجيله. طبعا احنا عندنا المدرجات قايله للسقوط، هنجيب اللعيبه هنقعدهم هم في المدرجات، مش مشكله 30 لاعب يقفوا في المدرجات، والجماهير الغفيره اللي تيجي هتبقى جوه الاستاد في الارض باذن الله. ان شاء الله. احنا عاملين حفله اليوم الخميس لنادي الزمالك، وعازمين اللعيبه وعازمين حضرتك وكل الناس ان شاء الله في نادي الزمالك والاجيال السابقه احتفالا. والكاميرا بتاعتنا عاملينها تقريبا دلوقتي هنزحها دلوقتي حالا. طيب عشان طارق بس شويه عشان سلمنا بيها. قول لي انت حضرتك فاتح احمد طبعا جدع شاب جميل كده. احمد ابني عمل لكم اغنيه، قلت له هي الاغنيه دي يا طارق الموقفه النقطه. لا كل ما تقول لي الاغنيه، لا اغنيه هتعجبك يا استاذ المستشار. ان شاء الله نشوفها باذن الله. حضرتك فاتح نادي الزمالك للجماهير بقى يوم الخميس ولا ايه بالظبط؟ باذن الله. يبقى الاحتفال عامل ازاي؟ هيبقى العريضه المحترم. وقول تاني، اي عيل من الالتراس عايز يجي يقول انا زمالك جمهور فوق دماغي. بقول ده انا اهو. وانا برضو ما عنديش مشكله مع التراس الاهلي يقول انا جمهور الاهلي العريق اللي بالملايين. يا كريم، هو النادي الاهلي ده كان بياخد بطولات ودي كتير دي منين؟ من جمهور الهون. من دول 2007 2008 من الجماهير العريقه المحترمه اللي بالملايين في المحافظات والعالم العربي. ونادي الزمالك نفس القصه، اندمجوا يا اولاد، اندمجوا وسط الجماهير. انتوا جربتوا، اللي منكم مات واللي منكم اتحبس، واخواتكم ماتوا في بورسعيد، وفي منكم اتحبسوا في الزمالك، وفي مات في الزمالك الشاب اسمه عمرو اللي توفى، واللي منكم اتسجن. ليه كل ده؟ عشان ايه؟ هو ده مش حب كيان، ده انت بتهدم في كيانك. افرح مع جماهيرك سواء اهلي او زمالك او اسماعيلي او مصري. افرحوا، انتوا لسه شباب في مقتبل العمر، وانا مش ضد حد فيكم، بس عايزك العسكري الغلبان ده اللي بترمي عليه بول عمل لك ايه؟ العربيه اللي بتكسرها سواء قطاع خاص او بتاع الشرطه ما بتاعتنا في النهايه، الكرسي اللي بتكسره، الالفاظ البذيئه اللي بتقولها ضد جيشك وضد شرطتك. فوقوا بقى، فوقوا، شجع وارجع تاني. عايزين نشوف السنه الجايه ان شاء الله المدرجات مليانه جماهير. ما تقوليش ده بقى التراس ولا وايت نايت، تقول لي ده جماهير الاهلي العريقه، جماهير الزمالك. وافرحوا يا جماهير الزمالك. الدرع هيتم تسليمه للزمالك امتى؟ في ماتش بكره ولا الماتش الاخير؟ والله بقى لو اتحاد الكره يعني كده عنده شويه ذوق يجيبوا لنا بكره. يعني بس لازم يبقى في برضه يعني تنظيم. مرتضى طاهر معترض على الدرع، وكان معترض على ماتش الجونه، وكان معترض على ان انا حلقت شعر باسم مرسي، ومش يعني خلاص سيبنا ناخد نفس شويه. طيب يعني حضرتك معترض على ايه؟ انا عايزين بس يعني ادينا الدرع بقى يا عم، ادينا الدرع، وبعدين ربنا يسهل السنه الجايه تجيب برضه تدعم فريقك، وده مش عيب على فكره. طبعا كل واحد بيحاول ينافس ويقوي فرقته. طبعا وهقول لك حاجه، وهدني صداقتي بمحمد عبد الوهاب قائمه. طب سؤال بقى كويس حضرتك فتحت الموضوع. مش آن الأوان بقى إن الأهلي والزمالك أو الزمالك والأهلي يقعدوا في جلسة كده الرئيسين الكبار مرتضى منصور ومحمود طاهر؟ الأهلي هيبارك لك طبعا. يا وليد، الاهلي هيبارك لك يا وليد. كلمة حق، مين اللي يبارك لمين؟ يا سياده المستشار اللي بياخد الدوري 10 سنين بيحتفظ بيه للابد عشان تبقى مفيش درع ولا لا هي بس بقول لك ايه صح، دي فتوى طالعه من الازهر. ما هو دلوقتي حلق وبعد ما جيب العمره ما شاء الله، دي فتوى جايه من الازهر. تمام. ايوه اللي بياخد الدوري 10 سنين. بس عايز اقول لك حاجه بقى، تلبس عمامه وتطلع لعمر بكر. لا هي الفكره شكرين بشكركم، ومبروك لجماهير الزمالك. مبروك يا سياده المستشار، مبروك الف مبروك. مبروك لجماهير الزمالك، مبروك لاعضاء نادي الزمالك، اللاعبين، الجهاز الفني. باركنا للنادي الاهلي ما شاء الله الفترات اللي فاتت لما كان بياخد الكونفدراليه وبياخد السوبر وعملنا احتفالات، وباركنا للنادي الاهلي خلال 10 سنوات مضت في بطوله الدوري المصري. النهارده بنبارك لنادي الزمالك فوزه ببطوله الدوري. وتعالوا